نعم عبد العزيز. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أقسام نائب الفاعل. قال ابن أجروم رحمه الله تعالى: وهو على قسمين: ظاهر ومضمر. فالظاهر نحو قولك ضرب زيد ويضرب زيد وأكرم عمرو ويكرم عمرو. والمضمر 12 نحو قولك ضربت وضربنا وضربت وضربتي وضربتما وضربتن وضربتم وضرب وضربوا وضربت وضربوا وضربنا. والباب المبتدأ والخبر. لا قف على هذا. نعم ده مجيد الوقت له. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال مأجور رحمه الله تعالى: باب المبتدأ والخبر. المبتدأ هو الاسم المرفوع العاري عن العوامل اللفظية، والخبر هو الاسم المرفوع المسند إليه، نحو قولك زيد قائم والزيدان قائمان والزيدون قائمون. والمبتدأ قسمان: ظاهر ومضمر. فالظاهر ما تقدم ذكره، والمضمر 12 وهي أنا ونحن وأنت وأنت وأنتما وأنتم وأنتن، سلام ورحمة. وهو وهي وهما وهم وهن، نحو قولك أنا قائم ونحن قائمون وما أشبه ذلك. نعم نعم. اقرأ عبد اليسر الوقت عشان ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال الشيخ محمد محي الدين عبد الحميد رحمه الله تعالى في كتابه تحفة السنية في شرح المقدمة الأجرمية، قال: وأما صفحة كم؟ صفحة 39. ها؟ 39. نعم. قال: وأما الياء فتكون علامة للنصب في التثنية والجمع. وأقول قد عرفت المثنى فيما مضى، وكذلك قد عرفت جمع المذكر السالم. والآن نخبرك أنه يمكنك أن تعرف نصب الواحد منهما بوجود الياء في آخره. والفرق بينهما أن الياء في المثنى يكون ما قبلها مفتوحا وما بعدها مكسورا، والياء في جميع المذكر السالم يكون ما قبلها مكسورا وما بعدها مفتوحا. فمثال المثنى: نظرت عصفورين فوق الشجرة، ونحو اشترى أبي كتابين أحدهما لي والآخر لأخي. أحدهما لي والآخر لأخي. والآخر لأخي. فكل من عصفورين وكتابين منصوب لكونه مفعولا به، وعلامة نصبه الياء المفتوح ما قبلها المكسور وما بعدها لأنه مثنى، والنون عوض عن التنوين بالاسم المفرد. ومثال جمع المذكر السالم: إن المتقين لا يحسبون رضا ربهم، ونحو نصحت المجتهدين بالانكباب على المذاكرة. فكل من المتقين والمجتهدين منصوب لكونه مفعولا به، وعلامة نصبه الياء المكسور ما قبلها المفتوح ما بعدها لأنه جمع مذكر السالم، والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وأما الياء فتكون علامة للنصب في التثنية والجمع.
يعني أن الياء تنوب في النصب عن الفتحة، كما سبق أن الفتحة هي الأصلية، وهنا في المثنى تنوب عن الفتحة الياء، فتكون علامة للنصب في المثنى، وما دل على أكثر على 2 أو 2 زيادة ألف ونون أو ياء ونون. وكذلك في الجمع، جمع المذكر السالم، وما دل على أكثر من 2 زيادة واو ونون أو ياء ونون. فكذلك جمع المذكر السالم ينصب بإيش؟ بالياء نيابة عن الفتحة. وذكر الشارح هنا الفرق بين المثنى والجمع المذكر السالم، بأن الياء في المثنى يكون ما قبلها مفتوحا وما بعدها مكسورا. تقول مثلا اشتريت كتابين، ما قبل الياء مفتوح كتابين، وما بعدها النون مكسورة. أما جمع المذكر السالم جمع فيكون الياء ما قبلها ايش؟ مكسورا، وما بعدها مفتوحا، عكسها تماما. نعم. تقول كما مثل هنا الشارح: إن المتقين تقين في ظلال وعيون. تقول سلمت على وأكرمت المجتهدين، وهكذا. فهذا نيابة الياء عن الفتحة في موضعين: في المثنى وفي جمع المذكر السالم تنوب الياء عن الفتحة. واضح؟ نعم. في سؤال؟ نعم. نذهب التطبيق. نعم. نعم. تفضل. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وكان البيت مرتفعا من الأرض كالرابية، تأتيه السيول فتأخذ عن يمينه وعن شماله، فكانت كذلك حتى مرت بهم رفقة من جرهم أو أهل بيت من جرهم مقبلين من طريق كداء، فنزلوا في أسفل مكة، فرأوا طائرا عائفا، فقالوا إن هذا الطير لا يدور على ماء، لعهدنا بهذا الوادي وما فيه ماء. فأرسلوا جريا أو جريين فإذا هم بالماء، فرجعوا فأخبروهم بالماء فأقبلوا. أم إسماعيل عند الماء، فقالوا أتأذنين لنا أن ننزل عندك؟ قالت نعم، ولكن لا حق لكم في الماء عندنا. قالوا نعم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فألفى ذلك أم إسماعيل وهي تحب الأنس، فنزلوا وأرسلوا إلى أهليهم فنزلوا معهم، حتى إذا كان بها أهل أبيات منهم وشب الغلام وتعلم العربية منهم وأنفسهم وأعجبهم حين شب، فلما أدرك زوجوه امرأة منهم. حسبك. نعم. وقفنا وين؟ قلت 9. قلت وما بره. قلت وما بره. وما بره. صفحة 9. صفحة 9. 9
مقطع قبل الأخير. نعم. يقول عبد المطلب. نعم. قلت. نعم. قلت. فعل. نعم. فعل أمر. أمر. إيش؟ ماضي. إيه. طيب كيف عرفت انه فعل؟ يقبل قد قلت. طيب. طبعا يا شيخ هنا يلاحظ واتصل بتاء الفاعل. ها؟ يقول الماضي حركة متغيرة ولا؟ ايش؟ يقول الماضي الفعل الماضي قلت. ايه. حركة يمكن متغيرة ما في. كيف؟ يعني ايش تكون الحركة يعني يكون الضمة لأنه فيه اقترن به تاء المتكلم. قلت يعني المتكلم، تاء المتكلم هي الفاعل. قال قلت. نعم. طيب إذن فعل. طيب وما بره، وما يا نوح ما، وما بره. ها؟ يسأل يقول ما ولا برا كلها؟ ما لحالها ولا؟ لا ما. ها؟ ايوه ما. ما هي ماء هذه؟ هل هي اسم او فعل حرف؟ ايوه يا محمد. كيف عرفت؟ ما تقبل علامة الاسم ولا علامة الفعل. تكتشف ممكن ضمائر شو اسمه 18. أي ضمائر؟ يصير من المضمر. إيه هي ضمير. إيه ضمير. تأتي ضمير بس هنا ليست ضميرا. يعني في هذا هذا السياق ليس ضميرا. سياق السؤال. ها. السؤال. لكن وما الآن هي لاسم ولا فعل ولا حرف؟ نوح ما أعطانا إجابة. محمد يقول إنه حرف، فما رأيكم؟ حرف يا شيخ. حرف. ها؟ حرف استفهام. حرف استفهام. ها؟ يعني توافق محمد أنت يا نوح، ليس فيها علامة الاسم ولا علامة. أيوة غيرت رأيك أنت محمد، ستقول شيئا. حرف. ما عبد المجيد ما رأيك؟ حرف يا عبد العزيز ولا اسم ولا فعل؟ شوف القدام حرف. طيب استفهامية يعني. أيوة عبد إيه واو حرف يا شيخ. واو لا. حرف الماء هنا. الماء حرف استفهام يا شيخ. طيب ما يدخل عليه حرف. ما تقول فيما ومما؟ مما هذه شيخ في شو اسمه، هذه ماء المصدرية. ماء المصدرية اللي هي الذي بمعنى الذي.
مما من الذي وفيما في الذي، لكن أو أن تكون فيما مستقلة يعني. يعني بمعنى آخر هنا شيء إيه. يعني ليس الاستفهام. هي استفهام هلا متفقة أن تكون استفهاما، هذا ما فيه كلام، بس هل هي اسم؟ هل استفهامية مما؟ لا، مما من هي الاستفهامية. من استفهامية. إيه من اللي بعدها ما، هذه ما هي من مما متصلة. إيه من ما م- وفيما. قالوا فيما كنتم، قالوا كنا مستضعفين. لما تكون مركبة تختلف عن هذا التركيب، هذا علاقة. افصل التركيب هذا. أليس لما تقول مما يتكون هذا استفهام؟ استفهام. طيب إذا جبت حرف جر قبله، وإذا قلت كما في التنزيل فيما كنتم، في ما كنتم، استفهام. ولا لا؟ فهي اسم. يعني اسم استفهام، يعني يدل على استفهام، ليست حرف. ايه ألا يدخل عليه حرف الجر؟ تقول من ما وفيما. عرفنا أن دخول حروف الجر لا تدخل على الأسماء. واضح؟ طيب برة يا عبد العزيز، برة وما برة. اسم ولا فعل ولا حرف؟ كيف عرفت؟ كيف؟ البرة. نعم. برة اسم يقول عبد العزيز لأنها يمكن أن يدخل عليها الألف واللام فتكون البرة، ويدخل عليها حروف الجر في برة ومن برة. الشيخ مو هذا اسم علم، يعني علم على مكان، ما مثلا يكون الدلالة فيه أنها علم لمكان، ما يصح مثلا دخول الألف واللام عليه. حتى لو كان علم يمكن يكون علم ويعرف. مثلا لو أقول زمزم اسم، لو أقول مثلا أبي أسبب عليها أنها اسم، أقول وش السبب؟ أقول أنها تقبل مثلا الألف واللام. هو يقبل الألف واللام ويقبل حروف الجر. يعني هو العلم أنه عرف به، يعني اسم علم يعني أنه عرف، يعني معروف، ما يحتاج يعرف لأنه اسم علم. لكن مثلا لما تقول كرم فتقول الكرم فتعرفه، لكن هنا يقبل أيضا بعد ألف واللام يعني، ولكن هو لا يحتاج إلى التعريف لأنه معروف، ما يحتاج تعريف. بس ما يصير يوم نقول إنه نستدل عليه إنه اسم، مو بالأفضل نجيب علامة ثانية مثلا؟ في علامات كثيرة يعني نجرب عليها أنه يقبل حروف الجر، يقبل التعريف، سلامته،
أيضا مثلا النداء ينادى به، فهذا اسم إذن واضح. طيب بعده ثم ذهب، ثم نعم يا عبد المجيد. ثم حرف حرف عطف. حرف عطف. نعم. نعم. ذهب يا محمد فعل. من أي أنواع الفعل؟ من أي أنواع الفعل؟ فعل ماضي. عني عبد العزيز حرف عن حرف. عن حرف جر. أي نعم. والياء ضمير يا متكلم في محل جر. في محل جر حرف الجر. طيب فلما لما أيوة. كيف عرفت؟ كيف؟ ها؟ لا هذه لما ما يبقى ما. شيخ هذه السياق هنا يعني تقبل أن تكون مثلا فلما في اللغة إيه؟ تقبل أن لما أي لم يكن لأن يكون أو كذا بالمعنى المعروف لها في اللغة، ومعنى ثاني بعد لما بالسياق هذا يعني، ولا لها معنى واحد؟ فلما كان غد. فلما كان الغد أي نفس ولما لما هذه إيش؟ ولما يعلم الله مثلا الذين، ولما يعلم الله الذين جاهدوا يعلم الصابرين، يعني نفس السياق بالمعنى اللي في شلون يعني؟ يعني مثلا فلما كان الغد في أي سياق معناها؟ نفس السياق اللي في الآية. ما تشي. أنت الجو. فلما حرف شيخ اسم. كيف؟ ظرف. كيف قلت إنه اسم؟ يقبل علامة الاسم. شيخ قصدها على عندما، تعرف عندما كان الغد. هل قال عندما هو ولا قال لما؟ كأنها نفسها يعني السياق في اللي يريده هو في معناه ما أدري. طيب ادخل على علامة الاسم شوف. لا ما تصلح. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما. هذه نفسها يعني هنا. ليش؟ ولما يدخل الإيمان يعني أعطونا أنتم نفس الآية. أم حسبتم تدخلوا الجنة ولما يعلم الله. لا بس وكذلك. بالمعنى هذا. إيه؟ حرف خلاص.
حرف ها ولا اسم؟ حرف لا تقبل علامة الفعل ولا علامة الاسم ولا علامة الفعل. أيوة ما يقبل. لا يقبل مرت اللي هي في الجزم. أيوة لم ولما. ولما. طيب من أداة الجوازم هذه. لم ولما ولما. إعرابها هنا يا شيخ يكون يعني أي حرف، هي حرف. حرف يعني جزم. أداة شرطية. لما كان غدا رجعت. أداة شرط. نعم. كان يا عبد المجيد. كان فعل الماضي طبعا، وكان فعل ناس ناقص. نعم كان. طيب الغد. أيوة محمد. دخول الألف واللام. ما إعرابه؟ اسم كان. وإيش يصير؟ عبد العزيز. مرفوع. اسم كان مرفوع صحيح. فلما كان الغد. طيب رجعت. أيوة عبد العزيز. جواب الشرط. إيه لا الفعل اسم ولا فعل ولا حرف؟ رجعت فعل الماضي. رجع في الماضي. والتاء. فعل الماضي والتاء فاعل والجملة وقع في الجواب. جواب. لما كان غد رجعت. طيب بعد شيخ خبر كان الجملة رجعت. إيه لا رجعت إلى مضجعي تكون كاملة. رجعت إلى مضجعي تكون في محل خبر كان. ورجعت لحالها تكون وهي واقعة في جواب الشرط. إيه. طيب إلى مضجع يا نوح. إلى مضجعي عيسى. نعم دخول الألف واللام. وش إعرابه؟ أيوة اسم مجرور علامة جره. ايش يا عبد المجيد؟ إلى مضجعي. إيه كسرة. نعم. والياء يا المتكلم. نعم. فنمت فيه. فنمت يا نوح. فنمت. نمت مضموم يا شيخ. فنمت ولا فنمت؟ بكسرة النون يعني. فنمت صح بالكسرة يا شيخ. إيه. نام ينام. لكن في الأمر يعني نم. لكن في الماضي اتصل به ثاني لأنه يكون كسرة شيخ النون صح؟ نمت. أي نعم نمت هذا. ما أدري والله. ارجع إلى نام. أيوة يا نوح. نمت ما صار. ماذا ما هي؟ نمت أو نمت.
م? ماذا تكون؟ فعل ولا اسم ولا حرف؟ فعل يا شيخ. فعل. نعم. قد. نعم. تقبل قد نمت. نعم. وهي فعل وفاعل. نعم. فيه سكون م? فيه ايش؟ فيه ولا لا؟ وش فيه؟ بعد نمت فيه. فيه. ايه. فيه ماذا تكون؟ عبد المجيد. فيه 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 طبعا حرف جر، والضمير والضمير هذا هو يعود على ايش؟ على مضجع يعني. ايوه. ما ذكر الماضي، بس ماذا قال؟ يقول النوم النعاس والرقاد كالنيام بالكسر والاسم النيمة. ايش؟ اسم النوم النيمة ايوه، وش بعد؟ بالكسر، وهو نائم ونؤوم ونومة كهمزة وصرد. نيام ونوم ونيم ونيم ونوام ونيام ونوم. نوم. أو هو اسم جمع أو هو اسم جمع وما له نيمة ليلة بالكسر ببيتها. لا، بيتتها. نيمة ليلة بيتتها. امرأة نؤوم ونائمة نوم، وأنامه نومه. ويا نومان يختص بالنداء، أي كثير النوم والمنام. بس ما ذكر خلاص انتهى الحرف. لا، باقي. كمل. شو كثير النوم والمنامة موضعه. وناومني فنمته. فنمت. ناومني فنمته بالضم غلبته. ونام الخلخال انقطع صوته من امتلاء الساق. والسوق كسدت والريح سكنت والنار همدت والبحر هدأ والثوب أخلق والرجل تواضع لله تعالى والشاة ماتت وإليه سكن واطمأن كاستنام. ونومة كهمزة ونومة كهمزة. وأمير مغفل أو خامل ويأخذه نوام كغراب يعتريه النوم. وتناوم أراه من نفسه كذبا كاستنام. وتنوم احتلم وأنامه قتله. والسنة الناس بالفتح. والسنة الناس هشمتهم. وفلانا وجده نائما. والنائمة المنية والحية. والمنامة القطيفة كالنيم بالكسر. والدكان والمستنام كل مطمئن يقف فيه الماء. ومنيم بالضم ونامين موضعان. والنامة قاعة الفرج ونومان نبت. هذا اللي انتهى المادة. إيه؟ بس الشيخ يوم يقول إن ناومني كأنه فنمته يقول غلبته. اي في الضم ولا نمت؟ بس هذا نمته هنا فعل ماضي يا شيخ. اي مثل هذه. مثل لا مضمومة شيخ. ناومني ايش؟ فنمت ولا نمت؟ كسر النون ولا ضمها؟ هذه بالضم بس بالماضي يا شيخ. ايوه نمت هذا مش شو بالماضي؟ يعني هذا اكيد بالماضي. اين هو؟ بس هذا الشيخ يمكن يكون فيها المتكلم فنمته أنا، أما هذه فنمت أنت، يمكن تختلف. لا، هي عندنا فرجعت إلى مضجعي فنمت أو نمت. هذا نفس الشيء بالضم. لا، بالكسر نمت.
عندك بالكسر ولا ضم؟ هنا بالضم. خلاص شلون بالسماع نمت يا شيخ. شو سمع؟ انت ترجع القاموس تذكر تشوف في أبيات بعد نمت تكون فيها نمت. وين عطنا. وما أذكر في بيت ما أذكر بس بداية نمت قرير العين مدري حولها. ما كيف عرفت انه بالكسر؟ نمت ونمت، ما الحركة يعني بالنسبة للوزن البيت ما يتغير. إيه لا بس أنا أذكر يعني أنت سمعت العرب يقولون ذلك كذا، أخذته من تلقيته من أفواههم. الحين القاموس بين يديك يقول نمت تقول لي نمت. يمكن عبد العزيز يقصد فنمت نوم قليل العين هانية. لا هذيك فأي صح فنمت نوم قليل العين هانية. فنمت ولا نمت؟ لا فنمت. من قال هذا؟ هذا شاعر حديث. طيب لو قلت أنا لك أنها نمت فنمت بضم النون تقول لي لا؟ أي لازم نرجع إلى هل هي نام ينام فتقول نمت أو نمت بكسر النون أو بضمها. اللي عندك هذا يبين لك القاموس، قاموس المحيط تشوفه هل هي نمت ولا نمت. ها؟ يا شيخ والله ها؟ أنا مصر على نمت يا شيخ. والله أنا يا شيخ مصر عليها. طيب ما ذكر لكن القاموس ما ذكر نفس ها؟ ما ذكر نفس الموضع، يعني ما ذكر نفس الحال اللي هي عليه. لا عندك الآن نمت هذه شوفها. ناومني فنمته. إيه فنم نوم ولا نيم بكسر النون ولا بضمها؟ بالضم. بالضم خلاص. فنمت لأنه مضموم يعني. خلاص مضموم. هذا دائما سميته ذلك القصر يا شيخ. نمت. لكن الفعل أمر واضح يعني. نمت. لا النم يعني فعل نم. أمر متأكد يعني. هاي نم بالفتح لكن نمت ولا نمت. هذا الإشكال. الأخوان يقولون شو اسمه انهم يميلون الى كسر نمت. هذا سميته بعد الإيمان بالقارئ الشيخ بس. إيه لا هو لا. ها شلون؟ ما تأتي بالضم بالكسر. احنا يعني من قال بالكسر فعليه الدليل. غير الشيخ المعنى هنا ايه يقول فنمته بالضم أي غلبته. ايه مو بنفس معنى النوم المعروف، مو بنفس معنى نمت أنا. يعني لو قلت نمت مثلا هي في مادة نامة هي. وأصل المادة هنا عندي ترى شيخ بالنوم مو بنامة. ما جاب لي نامة، أنا أدور نامة ما حط نامة. بس ما في نامة. ما في نامة، يعني ما هي على التفعيل إلا لازم تجي. اللي عندي اقرأ أول شيء الكلام. هذا في فصل النون في الميم. إيه نامة. النوم ولا لا؟ إيه مكتوب النوم. نومة أو هي بيجيبها لك في نومة ولا لا؟ النوم. النوم. قرأت النوم. نوم. إيه نوم. كتب النوم. إيه أول ما بدأ في المادة وش؟ أول ما بدأ نأمة. جيد. إيه اقرأ. نأمة كضرب ومنع. إيه. نئيما. إيه. أن. إيه. أو هو كالزحير أو صوت خفي أو ضعيف. والنئيم صوت القوس والأسد والظبي. إيه. والنأمة النغمة. إيه. والصوت وأسكت الله تعالى نأمته، ويقال نامته مشددة أي أماته.
انتتم فلان بقول سوء أي انفجر بالقول القبيح، كأنه افتعل من نتم. بعدها كلمة ثانية نثم. نثم. لا نوم يا عبد العزيز، نوم. لا في النوم ما حط نوم، ما حط وش حط؟ وش أول شيء؟ النوم. النوم. اقر. النوم النعاس أو الرقاد. كالنيام بالكسر، والاسم النيمة بالكسر، وهو نائم ونؤوم. النيمة. إيه النيمة. هذا اسمه. والاسم النيمة بالكسر، وهو نائم ونؤوم ونومة كهمزة وصرد. نيام ونوم ونيم. نيام ونوم ونيم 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 ونوام ونيام ونوم كقوم أو هو اسم جمع، وما له نيمة ليلة بالكسر بيتتها. وامرأة نؤوم ونائمة نوم، وأنامه نومه. ويا نومان يختص بالنداء كثير النوم. والمنام والمنامة موضعه. ونومني فنمته بالضم غلبته. ونام الخلخال بالضم. ونومني نمته بالضم، يعني يكفي هذا. لا بالضم. نام نمت، ما بنمت، نمت. نقف على هذا.